فعندي W، هلا بدي اطلع ال هاي، مش هيك؟ اللي تحت، هي ال polynomial اللي تحت اللي هو ال A's. فال A's راح اطلع منهم، راح يكونوا عندي A2 بتساوي 1، A1 بتساوي 4، وA2 بتساوي 3. شو بعمل؟ بحط 4 1، مش هيك؟ فبتصير W عندي 4 1 1 0. مفروض هلا اذا ضربت M في W، وين M؟ هيها. فبتصير عندي M في W تساوي M 0 1 1 ناقص 4، وW 4 1 1 0. لو اخذنا هدول هلا، هاي ضربتها بهاي ايش راح تعطيني؟ 1. لو اخذت هاي وضربتها هون راح تعطيني بصير 0 في 1 زائد 1 في 0، مش هيك؟ بعدين لو اخذنا هاي وضربناها شو بتعطيني؟ 4 ناقص 4 اللي هي 0. واخر شيء لو اخذت هاي ضربتها شو بتعطيني؟ اذا هاي اللي هاي طبعا اللي هي T C، و T C تساوي، السبب انه ال system اصلا في ال controllable canonical form، فال transformation هي I. okay؟ بس هذا ما راح يكون صحيح لل observer.